السلام عليكم ورحمة الله. بالبداية وبمختصر الكلام، الهاتفين متشابهين، ولكن السؤال الذي يطرح نفسه: هل تستحق الترقية من S22 Ultra إلى S23 Ultra؟ الجواب بكل صراحة لا. طبعا مهمتي أنا كصانع محتوى أني أوضح لك أوجه التشابه والاختلاف بين الهاتفين، ولكن إذا كنت تشاهدني لأول مرة حابب أقدم لك نفسي بالبداية. أنا معكم علي سهيل، بسم الله نبدأ. أولا مع التصميم والبناء، وكما ترون يبدون الهاتفين متشابهين إلى حد كبير، ولو حصلت على النسخة السوداء في كلا الهاتفين ما راح تقدر تفرق بين الهاتفين، ولكن هذا ليس بالأمر السيء بالضرورة. ولكن العتب على شركة سامسونج أنها كانت تقدم تصاميم مختلفة في كل سنة، والانجرار وراء شركة أبل ليس بالأمر الجيد بالضرورة. فبالبداية إلغاء مدخل 3.5 ملم، وثانيا عدم إدراج الشاحن بالعلبة، وثالثا عدم الترقية بالتصميم، وهذا ما قد يشكل خيبة أمل لدى الكثير من عشاق هذه السلسلة. وعلى كل حال يوجد بعض الاختلافات الدقيقة، خلينا نوضح أهمها. أولا لدينا انحناء أقل على أطراف الهاتف كما نرى هنا، والذي يمنحك مساحة مسطحة أكثر ويعطيه تصميم يشبه الصندوق، وكذلك حلقات الكاميرات الآن أصبحت أكبر قليلا. لذلك إذا كان لديك غلاف حماية لجهاز S22 Ultra فإنها لن تكون ملائمة لهاتف S23 Ultra. وبغض النظر عن الحجم فإنهما متقاربين تقريبا، ومع ذلك فإن S23 Ultra يزن بضع غرامات أكثر. كما لدينا إطار من الألمنيوم المدرع على كلا الهاتفين وهو نفسه، ولدينا ترقية بسيطة لطبقة حماية الشاشة، فلدينا Gorilla Glass Victus 2 على هاتف S23 Ultra مقابل Gorilla Glass Victus Plus على S22 Ultra. ومن الواضح أن هذا سيحسن من قوة الشاشة أثناء السقوط، والشيء الجيد هو أن S23 Ultra يستخدم 22% من الزجاج المعاد تدويره في الهاتف الجديد، وبشكل عام يستخدم المزيد من المكونات المعاد تدويرها، حيث ضاعف المكونات من 6 إلى 12 مكون في S23 Ultra. ومن ناحية الألوان فإن S22 Ultra أتى بأربع ألوان، وهي الأسود والعنابي والأبيض والأخضر الزيتي، بينما S23 Ultra فأتى باللون الأسود والليفندر والأخضر والأبيض. كما يوجد عدة ألوان حصرية من موقع سامسونج مباشرة عند طلبها عبر الإنترنت، وهي السماوي والأسود الجرافيت والليموني والأحمر. كما يتمتع كلا الهاتفين بنفس تصنيف IP لمقاومة الماء والغبار، وهو IP68، لذلك هما متشابهان تقريبا من حيث جودة البناء والتصميم. لذلك خلينا ننتقل إلى الواجهة الأمامية، حيث لدينا من الأمام شاشة بنفس الحواف، وعند النظر عليها فلن تفرق نهائيا بين الهاتفين، مع انحناء أقل كما قلنا من الأطراف في S23 Ultra. وكلاهما يحتوي على شاشة من نوع Dynamic AMOLED 2X بدقة كواد HD+، ومعدل تحديث 120 هرتز، وذروة سطوع الشاشة تصل حتى 1750 نتس. كما يحتوي الهاتفين على شاشة بحجم 6.8 بوصة، وعدد بكسلات هو نفسه 501 بكسل في البوصة الواحدة. فهل هذا يعني أنهما متشابهان تماما؟ لا، فهناك بعض الاختلافات البسيطة. فهاتف S23 Ultra يستخدم خاصية LTPO3، لذلك على الرغم من أن معدل التحديث هو نفسه إلا أنه أفضل في S23 Ultra من حيث الانتقال والسلاسة، وأيضا عند الانتقال من معدل التحديث 1 إلى 120 هرتز أو بالعكس. وأيضا يحتوي S23 Ultra على ما أطلقت عليه شركة سامسونج Advanced Vision Booster، وهذا يعمل على ضبط معدل السطوع الشاشة تلقائيا بناء على الإضاءة في بيتك. وبمقارنة الهاتفين مع بعض لن تشعر بأي فرق بين الاثنين، ومع ذلك ما زال S22 Ultra يتمتع بشاشة رائعة. ولدينا نفس الماسح الضوئي لبصمات الأصابع، وهو من إنتاج شركة كوالكوم 3D Sonic Sensor الجيل الثاني، ولا أعتقد أنه بحاجة إلى تحسين، فهو سريع الاستجابة ولم نلاحظ فيه أي نوع من التأخير أو البطء في S22 Ultra أو S23 Ultra. أما بالنسبة للمعالج فأخيرا شركة سامسونج استجابت للطلبات المتكررة بشأن استخدام شرائح سناب دراجون في جميع النسخ العالمية. فكما تعلمون أن شركة سامسونج بالعادة ترسل هواتفها بمعالج سناب دراجون لبعض الدول فقط، وفي مناطق أخرى ترسل معالجها الخاص وهو إكسينوس. لذلك فإن S22 Ultra يحتوي إما على معالج إكسينوس 2200 أو معالج سناب دراجون 8 الجيل الأول، وينتج هذا اختلاف كبير بالأداء. لذلك قلت في بداية الفيديو فإني لا أنصحك بالترقية من S22 Ultra
إلى S23 ألترا إلا لسبب واحد، والسبب هو أنه إذا كان هاتفك يعمل بمعالج إكسينوس وانتقلت إلى هاتف S23 ألترا فستشعر بفرق كبير إن كان بالأداء أو بعمر البطارية الأطول وحرارة أقل بكثير بالألعاب. وعلى كل حال فإن معالج سناب دراجون 8 الجيل الثاني يقدم أداء مذهل وتحسين 36% من ناحية الأداء ووحدة المعالجة المركزية، وما يصل إلى 41% من أداء وحدة معالجة الرسوميات. بالإضافة إلى ذلك لدينا رامات من نوع LPDDR5X وذاكرة تخزين داخلية من نوع UFS 4.0. ولقد أجرينا بعض الاختبارات المعيارية على كلا الهاتفين، وهذه بعض النتائج الاختبارات. وسنبدأ باختبار بنشمارك انتوت. حصل هاتف S23 ألترا على أكثر من 1,201,000 نقطة مقابل أكثر من 829,000 نقطة لهاتف S22 ألترا بمعالج سناب دراجون 8 الجيل الأول. وعند إجراء الاختبار للمرة الثانية نلاحظ نزول الأرقام بشكل مخيف، حيث حصل هاتف S23 ألترا على أكثر من 1,123,000 نقطة بسقوط حوالي 80,000 نقطة، وأيضا نرى السقوط في هاتف S22 ألترا بحوالي 107,000 نقطة، وهذا دليل على وجود اختناق حراري. خلينا نجري الاختبار الثاني وهو اختبار Geekbench 5، حيث حصل هاتف S23 ألترا على 1475 نقطة في اختبار النواة الواحدة و4605 نقاط في اختبار الأنوية المتعددة مقابل 706 نقاط لهاتف S22 ألترا في اختبار النواة الواحدة و2951 نقطة للأنوية المتعددة. وفي اختبار الاختناق الحراري وبعد 20 دقيقة نلاحظ التراجع والاختناق الحراري في كلا الهاتفين، على الرغم من أن متوسط عدد الإطارات أفضل في هاتف S23 ألترا كما نرى هنا. أما مع اختبار 3D مارك فقد حصل هاتف S23 ألترا على 3733 نقطة مقابل 1648 نقطة لهاتف S22 ألترا. لذلك نلاحظ هذا الفرق الكبير بين الهاتفين في الاختبارات المعيارية. الآن خلينا نبدأ مع الاختبارات الحقيقية ومع اختبار لعبة جينشين إمباكت. وبعد اللعب لمدة 10 دقائق تقريبا وصلت درجة الحرارة في بعض أنحاء الهاتف إلى 43 درجة، ولكن في أماكن كثيرة كانت عند 40 درجة. وقد كان معدل الفريمات عند 55 فريم، وهو أقل مما حصلنا عليه على معظم الهواتف التي تحمل نفس المعالج. وبالمناسبة هناك فيديوهات قادمة إن شاء الله كثيرة لمقارنة هاتف S23 ألترا مع هواتف كثيرة ومنها آيفون 14 برو ماكس. إذا حابب تسألني أي سؤال عن الفيديوهات القادمة أو عن هذا الهاتف أو هاتف آخر يا ريت تكتب لي أسفل بالتعليقات. وإذا كنت غير مشترك بالقناة أتمنى منك تشترك معي بالقناة وتفعل الجرس وتتابع معي الفيديو حتى النهاية. خلينا نكمل. أما من ناحية الكاميرات فقد وصلنا هنا إلى النقطة الأقوى في هاتف S23 ألترا وهي الكاميرات. فهذه المرة تم ترقية الكاميرا الرئيسية إلى 200 ميجا بكسل مقابل كاميرا بحجم 108 ميجا بكسل في هاتف S22 ألترا. أما بقية الكاميرات فهي نفسها 12 ميجا بكسل للزاوية العريضة و10 ميجا بكسل تليفوتو بتكبير X3 زوم، والرابعة بيروسكوب بتكبير 10X زوم. وسأتحدث بالبداية عن الأشياء المتشابهة، وهذه هي الصور الملتقطة بكاميرا الزاوية العريضة بشكل عام، وهي متشابهة ولكن تم تحسين الأداء فالألوان أصبحت أكثر إشراقا. وفي الصورة الثانية نلاحظ المباني على اليسار في S22 ألترا تبدو صفراء بينما في S23 ألترا تبدو أكثر طبيعية، كما أن المباني تبدو فيها التفاصيل أكثر وضوحا عند التقريب. أما التكبير البصري 10X في الواقع على S22 ألترا يبدو أفضل، فكل شيء يبدو أكثر حدة من S23 ألترا. أما تكبير 30X زوم حيث من المفترض أن يكون هذا أفضل في S23 ألترا بسبب إدخال ميزة الذكاء الصناعي، وخاصة لو كان يوجد نص مكتوب. أما في حالتنا هذه فلا يوجد نص، ولكني أشعر أنها أكثر حدة من S22 ألترا. وفي تصوير البورتري بتكبير 3X زوم نلاحظ العزل على هذا الحيوان حيث يبدو أفضل في S23 ألترا، والألوان أكثر حيوية، ومع التقريب عليه نلاحظ تفاصيل الوبر عليه أفضل من S22 ألترا. طبعا الكاميرات لوحدها تحتاج فيديو مستقل، لذلك أحاول الاختصار بالتفاصيل قدر الإمكان حتى لا أطيل هذا الفيديو أكثر من اللازم. كما قمنا باختبار الصور باستخدام ميزة الراو أو الصور الخامية، حيث يتم إنتاج صور خام من الكاميرات الرئيسية، حيث تكون محدودة في S22 ألترا عند 12 ميجا بكسل. أما في S23 ألترا فتكون بدقة 50 ميجا بكسل، حيث نلاحظ الصور في S23 ألترا أكثر إشراقا
وعند التكبير نلاحظ وضوح أكبر في S23 ألترا. وهناك اختلاف كبير بالنطاق الديناميكي، فماذا عن وضع الدقة العالي في كلا الهاتفين، حيث يحتوي S22 ألترا على كاميرا بحجم 108 ميجا بكسل مقابل 200 ميجا بكسل في S23 ألترا. والشيء الأكثر إثارة ليس بالضرورة الحدة ولكن أحجام الملفات. لذلك في S22 ألترا فالكاميرا تعطينا دقة 16 ميجا بكسل المستشعر 108 ميجا بكسل، وعلى S23 ألترا كنت تتوقع أن يتضاعف العدد لما يصل إلى 32 ميجا بكسل، ولكن في الحقيقة أن سامسونج ضاعفت عدد البكسلات وضغطتها بشكل أكبر حيث حصلت على 15 ميجا بكسل. فمع التكبير تحصل على تفاصيل أكثر في S23 ألترا، حيث يمكن قراءة الأحرف بشكل أفضل من S22 ألترا. وهنا ترى أن الفارق أصبح أفضل في S23 ألترا، وبالعادة تكون الصور بالمنتصف حادة وعلى الأطراف مشوشة بعض الشيء بعد التقريب العالي، ولكن في S23 ألترا نرى أنها حتى على الجوانب ما زالت الصور واضحة وبشكل كامل. نعم، فهذا تحسن كبير بالكاميرات ومع تصوير الفيديو بدقة 4K 60 إطار بالثانية، وبالرغم من أن معدل البت أقل في S23 ألترا كما كان عليه الحال بالصور 62 ميجا بكسل مقابل 61 ميجا بكسل في S22 ألترا. فالتصوير في S23 ألترا أكثر وضوح من S22 ألترا، ولا نرى تلك الضبابية بالانتقال عند التحرك بالهاتف من مكان إلى آخر. وبالنظر إلى تصوير فيديو بدقة 8K، وكما قالت شركة سامسونج أننا سنحصل على بعض التحسينات الكبيرة هنا. أولا وقبل كل شيء حصلنا على تصوير 8K 30 إطار بالثانية بدلا من 8K 24 إطار في الثانية في S22 ألترا. وهنا يمكنك ملاحظة الفرق بين الهاتفين، حيث يمكنك إلقاء نظرة على التقطيع الحاصل في S22 ألترا، وأيضا لديك زاوية أوسع بكثير في S23 ألترا. كما يمكنك أن تحصل على المزيد من التفاصيل الظلال في S23 ألترا، كما كانت الصور الليلية أفضل قليلا في S23 ألترا والتفاصيل فيها أكثر وضوح عند التقريب. كما نرى في هذه النباتات حيث كانت ضبابية في S22 ألترا وعند التكبير 10x زوم في الوضع الليلي. هنا ترى الفرق واضح بين الصور الملتقطة والتفاصيل الواضحة في S23 ألترا عن S22 ألترا. نعم، فهناك تحسن كبير في عدسة التصوير 10x، وأيضا هناك تحسن في التصوير الليلي من عدسة الزاوية العريضة. صحيح أنها كانت في S22 ألترا جيدة سابقا، ولكن الآن أصبحت أفضل وأكثر وضوحا، فلديها ألوان أفضل وأيضا التعرض للسماء أفضل، بالإضافة إلى أن التشويش فيها أقل من S22 ألترا. أما بالانتقال للبطارية والشحن فلدينا شاحن بقدرة 45 واط في كلا الهاتفين، مع شاحن بقدرة 15 واط وشحن عكسي 4.5 واط، مع بطارية بنفس الحجم أيضا وهي 5000 ملي أمبير. مع التذكير أن هاتف S23 ألترا يعطي مدة استخدام أكثر من S22 ألترا بحوالي 20% تقريبا، وذلك بسبب تطور المعالج وقلة استخدامه للطاقة، وأيضا بالإضافة إلى ذلك التحسن في أداء البطارية نوعا ما عن S22 ألترا. وإذا كنت ستسألني عن الشاحن فالشاحن غير مدرج في العلبة، وعليك شراؤه بشكل مستقل كما ذكرت سابقا بسبب الانجرار الأعمى وراء شركة أبل. ونظام التشغيل المستخدم في كلا الهاتفين هو أندرويد 13 مع واجهة One UI 5.0 مع S22 ألترا و One UI 5.1 في S23 ألترا، وسوف يتوفر هذا قريبا لهاتف S22 ألترا. وأيضا وعدت شركة سامسونج ب4 سنوات من تحديثات الأندرويد، بالإضافة إلى 5 سنوات من التحديثات الأمنية على S23 ألترا. هذا يعني أنه سيتم دعمه أكثر من S22 ألترا. خلينا نتكلم باختصار عن قلم الإس بن. على كلا الهاتفين يحتويان على قلم إس بن، ولا زال هو نفسه يحتوي على 2.8 ملم من زمن الانتقال، ولم يتم إضافة أشياء مهمة كثيرة باستثناء التكامل مع تطبيقات جوجل كما قالت شركة سامسونج. وأيضا لدينا بلوتوث 5.3 مقابل بلوتوث 5.2 في S22 ألترا، وأيضا لدينا مكبرات صوت ستيريو في كلا الهاتفين، واحدة بالأسفل والأخرى مدمجة في سماعة المكالمات، ولكن الصوت في S23 ألترا يبدو أفضل نوعا ما. أما بالنسبة لسعر هاتف S23 ألترا فسعر هاتف S23 ألترا أصبح يتراوح من $1050 إلى $1400. طبعا الطلب المسبق على هذا الهاتف يأتي مع ساعة بقيمة $250 وهي جالاكسي واتش الجيل الخامس. ولكن الشيء الجيد هو أن هاتف S22 ألترا طبعا انخفض سعره وأصبح بحوالي $850،
لذلك أصبح صفقة جيدة يستحق الشراء. وبالمناسبة إذا حاب تشوف فيديوهات قادمة عن هاتف S23 Ultra ومقارناته القادمة مع الهواتف الأخرى، أتمنى منك تشترك معي بالقناة وتفعل الجرس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.